الرحمن الرحيم. هنعمل مع بعض النهارده البسله باللحم. انا هقول على طول بسم الله في الوصفه. عندي هنا معلقه سمنه على زيت وفيهم فصين مستكه. هنزل ببصله كبيره مبشوره ناعم وعليها رشه فلفل اسود. هسيبها لحد ما تاخد لون دهبي فاتح. البصله خدت لون اشقر عندي. هنزل بقى بقطع اللحمه. تقدروا تعملوا نفس الخطوات لو اللحمه مش متاحه، يعني ممكن تعملوها قريب. هسيبها كده تاخد تشويحه، تاخد صدمه من كل الجهات. اللحمه عندي اتشوحت وكمان البصله غمقت. هنزل برشه فلفل اسود ورشه جوز الطيب ورشه زبادي الصندوق. انا مش هحط ملح دلوقتي عشان اللحمه تستوي براحتها. الخطوه ديت هنزل بقى بعصير الطماطم، ولو الطماطم عندك فاتحه هتنزلي عليها بمعلقه صلصه. وهحط كمان طماطمايه كده متقطعه علشان تتقل لي الصلصه ويبقى فيها سمك. عندي كده كنت مفرزه كيس شوربه، هحطها علشان اللحمه تستوي 3/4 سوا. هسيبها تاخد غلوه وبعد كده هدي عليها النار لحد ما تدخل في السوا. بعد كده هقول لكم نعمل ايه. لو مش متاحه شوربه ممكن ميه سخنه من الحنفيه عادي. عشان اسرع تسويه اللحمه عندي وكمان اعادل نسبه الحموضه بتاعه الطماطم هنزل كده برشه سكر. دي تركايه هتفرق معاكم جامد قوي. اللحمه عندي دخلت في السوا، عملت لها كده اختبار بالشوكه. هي مستويه كده 3/4 سوا. هحط بقى في المرحله دي البسله والجزر. هبتدي اظبط الملح بتاعي. ممكن تحطوا مرقه مكعبات، سواء البودر او المكعبات الجاهزه. ممكن تكتفوا بالملح. هخليها بقى لحد ما تكمل سواها بقيه اللحمه والبسله والجزر، وبعد كده اوريها لكم شكلها نهائي. شكلها بعد ما استوت عايزه اقول لكم طعمها وريحتها بجد قلب المكان. يا ريت تجربوها وتسيبوا لي كومنت تقولوا لكم فيها ايه، وما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ولو عجبك الفيديو لايك وسبسكرايب وشير. ان شاء الله هنزلكم وصفات تانية جديده.